الله أكبر. إن شاء الله سوف نصلي صلاة الغائب على روح المرحوم ميمون زبير أحد علماء أندونيسيا الكبار، هذا العالم الجليل الذي توفي بالأمس، نصلي عليه صلاة الغائب. ونحن هنا في فلسطين، ما يؤلم أندونيسيا يؤلم أهل غزة هنا في فلسطين، فنحن وأندونيسيا كالجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الأعضاء بالسهر والحمى. هذا العالم الجليل الذي له بصمات كثيرة في أندونيسيا، نصلي عليه صلاة الغائب ونقدم التعازي باسم بيت القرآن دار التوحيد هنا في غزة، باسم الطلاب والطالبات، وباسم كل طلاب العلم في فلسطين، وباسم كل أهل فلسطين نقدم التعازي لأهلنا في أندونيسيا، والعزاء مشترك بيننا وبينهم. الله أكبر. اللهم يا غني يا حميد، يا مبدئ يا معيد، يا واحد يا أحد، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. اللهم اغفر لفقيد أندونيسيا ميمون الزبير يا رب العالمين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم آجر أهلنا في أندونيسيا في مصيبتهم واخلفهم خيرا منها. اللهم آجر الأمة الإسلامية في فقيدها واخلفها خيرا منها. اللهم إنا نسألك أن تجمعنا به في الفردوس الأعلى برحمتك يا رب العالمين. اللهم عوضه على أهل أندونيسيا بالخير يا رب العالمين. اللهم اجعل قراه عندك الجنة يا أرحم الراحمين. اللهم ادخله الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب. اللهم يا رب العالمين اغفر لشيخنا الفقيد، لشيخ أندونيسيا الكبير العالم الجليل ميمون زبير يا رب العالمين. اللهم اغفر لفقيد الأمة الإسلامية العالم الجليل ميمون زبير يا رب العالمين. اللهم أدخله الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، واجمعه مع الصديقين والنبيين والشهداء يا رب العالمين، واجمعنا به في الفردوس الأعلى برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.